حبيبي، عامل ايه يا حبيبي؟ زين؟ الحمد لله انا كويس يا امه. حاجة وجعاك؟ لا ما فيش حاجة. شلع تركض عيدي تقوليش كده، ما فيش حاجة. غصب عني ابوك السبب. عارف يا امه عارف. شفت عمل ايه؟ طلق جواز كريم. أنا بس عايزك تهدي، ما تفكريش في حاجة، وكل حاجة هتتحل. قوليلي أنت كلتي؟ عايزاش. لا لا ما فيش حاجة اسمها كده. أنا هعمل لك أكل بيد إيدي. سلامت يدك حبيبي. أنا تعبانة يا مروان، تعبانة، عايزة أنام يا ولدي، عايزة بس أنام.